راح ندير هنا شوية تاع سباغيتي بيضاء، عندي شوية تاع صدر تاع الدجاج، عندي شوية تاع بصل. وانا الابيض الحق ما نديرلوش الثوم، بصح جربوها بوحده تاع ثوم، جربوا لي ورجعوا لي الخبر. بنه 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 غير عاديه، روعه روعه روعه. Donc انا هنايا علاش راح نوريها لكم، درتها لكم déjà من قبل. اليوم رايحة نديرها. شوف، سكرفجت السناريه زروديه، سكرفجتها. Par contre درتها في تاع الثومه، ما درتهاش في ال normal هذيك تاع البصل، درتها في تاع الثوم. ومن بعد راح نزيدها لها، نقلي الساعة هذا مليح مع شوية نتاع زيت، مع شوية زيت ومع شوية ملح وفلفل اكحل، ومن بعد نزيد لهم هذه الزروديه هذه. Voilà، شوفوا انا حطيت لها شوية ملح وفلفل اكحل، ودركا راح نحط لها هذه الزروديه، نخلط مليح bien sûr. Donc هنا زدت لها الكريمة نتاعي ونخلط مليح. Donc تقدروا تزيدوا soit هذه الكريمة تاع البيستو هذيك تاع اللي جاية بالحبق، soit تزيدوها soit ما تزيدوهاش، كما حبيتو نتوما. تعطي لها ثاني goût روعه. يا سلام على الريحة كان جات توصلكم. Voilà، ديرت سباغيتي. حاولوا سباغيتي على وجه ربي ما طيبوهاش بزاف حتى تولي لكم عجينه ما تشافش، طيبوها نص نص كما نقولوا حنا، تقدروا تمضغوها. Voilà، خاطرش حلاوتها راهي ما تجيش كما نقولوا حنا طايبه طيبه، وما ديرولهاش الزيت في وسط الماء، ديروا لها juste الملح برك، والملح برك، والملح كديروه في وسط الماء حتى يغلي الماء. خلط. علاش ما ديرولهاش الزيت؟ باش la sauce اللي طيبتوها تلصق في وسط السباغيتي، ما تطيلهاش هذيك الطبقة. جربوها بهذه الطريقة تجي magnifique. كان خلوا الصوص شوية على جهة ومن بعد حطوها هنا فوق كما حبيتو نتوما.